السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملوا لو فونكسيون دو بلوزيور فاريابل غيال بالنسبة للموقع www.exomaroc.com. اليوم غادي نشوفوا لا كونتينيتي بالنسبة لدو فاريابل. الوغ نشوفوا التعريف الديفينيسيون ديالو اش كيقول. سوا اف ان فونكسيون دو فاريابل اون ا دو كو اف اي كونتيني اون بوين x0 y0. سي تحققت هاد 3 كونديسيون كنقولوا انها كونتيني، ما تحققتش وحده فيهم كنقولوا انها نو با كونتيني. صافي. الوغ نشوفوا هاد ليكزامبل ونابليكيو فيه هاد 3 كونديسيون. لا كونديسيون الاولى وهي اف اي ديفيني اون بوين x0 y0. دوزيام كونديسيون وهي ليميت ديال اف خاصها تكون اكزيست. Et la troisième condition, c'est simple, on a limite de f de x كتساوي l'image de f de x y0 x0 y0. صافي. alors نشوفوا هذا ليكزامبل هذا نخدموه بشويه لينا. alors اول حاجه نشوفوا عندنا f de x اش كتساوي لنا جوج x او كاري y على x اس 2 زائد y اس 2. alors حيث x و y يخالف الصفر، وحيث كيساوي الصفر عندما x و y كتساوي لنا الصفر. Alors, d'abord, je vois f est défini en point 0. Alors, on a a, on a a, f 0 de 0. شحال كتساوي لنا؟ عندما كتكون x كتساوي 0 0 كيكون كيساوي لنا 0. alors f est défini en point 0 0. يعني انه معرف بوين 0 0. الوغ ثاني حاجه نحسبوا الليميت. الا لقيناها هي هذيك ولقيناها كتساوي الايماج كنقولوا انها كونتينيتي. صافي. الوغ نحسبوا الليميت. باش نحسبوا الليميت ديال اف دو اكس هي جوج اكس او كاري y على اكس اس 2 زائد y اس 2 حيث x و y كيمشيو للزيرو 0 0. شحال كتساوي؟ الوغ غادي نخدمو لو فالور ابسولي، يعني انا القيمه المطلقه ديالو جوج x او كاري y على x اس 2 زائد y اس. كنعرفو ان القيمه المطلقه ديال هادي هو غتعامل القيمه المطلقه ديال نحيدو y ديال جوج x او كاري y اكبر تساوي نديرو على اكس او كاري، حيت نقصات ايكغي و ايكغي بوزيتيف، و الا كانت بوزيتيف لتحت كتنقص، يعني هادي كبر من هادي. صافي باينه سي فاسيل. الو غنحاولوها تمشي هادي مع هادي. شحال غادي يبقى لنا؟ غتبقى لنا جوج ايكغي هنايا. الو غنحاولو نحسبو الليميت ديال هادي. الليميت ديال جوج ايكغي لو فالور ابسولي اكس ايكغي حيت كيمشي للزيرو زيرو. كما كتشوفوا الا عوضنا اكس تساوي لنا 0 ايكال لو اف دو 0 0. الوغ اف اكس y اي كونتيني en 0 0. سي تري بيان. الوغ نشوفوا كيسيون الجوجه. الوغ نمحيو هاد البارتي نكملو الفيديو ديالنا. alors شنو كيقول لنا كيسيون نيميرو 2. alors soit f de x égale x fois y عامل على x au carré plus y au carré مقسومه على x au carré plus y au carré si x و y كيخالفوا 0 0. صافي. وإلا كانت كيساوي 0 يعني ان x و y كتساوي لنا 0. مونطري كو f est continu sur واحد الانترفال r au carré. صافي. دابا مجال ماشي اون بوين. الوغ اول حاجه كما كنشوفوا نحطوا بعدا فونكسيون. عندنا ان اف دو اكس و y شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اكس y عامل على اكس او كاري زائد y او كاري على اكس او كاري زائد y او كاري. الوغ هنايا زيرو سي اكس و y كتخلص زيرو زيرو و سي اكس و y كتساوي 0 0. سي بيان. الوغ اول حاجه باش نبينو انها كونتيني في واحد المجال كنشوفو هاد الفونكسيون اشنو النوع.
كما كنشوفوا ان هاد الفونكسيون هادي عندنا الفوق بولينوم وتحت بولينوم. بولينوم على بولينوم سي فونكسيون راسيونيل. اش كتقول لك القاعده ديال فونكسيون راسيونيل؟ توت فونكسيون راسيونيل اي كونتيني اون دومين دو ديفينيسيون ديالها، يعني دي دي اف، يعني ان هادي كونتيني في مجموعه التعريف ديالها لانها راسيونيل. سي بيان، هذا هو اول حاجه عندنا. الوغ نكتبوا اف اي شحال هو الدي دي اف ديال هذا؟ الدي دي اف ديال هذا خاصو هذا لتحت يخالف الصفر، ياك؟ يعني الا خالف الصفر خاصو الحاله باش يخالف الصفر عندنا هنا زائد حاله وحده، يعني خاصو اكس والزيرو ما خاصهمش يساويو الصفر. يعني دي دي اف ديال هادي شحال كتساوي ار او كاري ناقص زيرو زيرو. باينه، لان الحاله الوحيده باش يكون تحت زيرو الا كانت اكس و ايكغيك كيساويو زيرو، يعني ان هذا كونتيني في كلش المجال الا البوان زيرو زيرو. بالنسبه لهذا الدي دي اف، بالنسبه لهذا التعريف ديال فونكسيون راسيونيل. اما في التمرين راه زايد لنا هاد البارتي هادي خاصنا نخدمو عليها صافي. سي تري بيان. الوغ اول حاجه حسبنا الدي دي اف. الوغ اشنو كنستنتجو؟ الوغ اف اي كونتيني sur R. اش قالك ان توت فونكسيون راسيونيل اي كونتيني سور الدومين ديفينيسيون، يعني ان كونتيني في هذا سور الدومين، يعني ان اف كونتيني سور هذا الدومين ديفينيسيون اللي حسبنا ار او كاري ناقص زيرو زيرو. حنا اش قالنا في التمرين؟ قال لك مونطري انها كونتيني في ار او كاري. اشنو ناقص هنا في ار او كاري؟ ناقصها صفر صفر. دابا خاصنا نحسبو غير واش كونتيني في الزيرو في البوان زيرو ونقولوا له انها كونتيني. سي سامبل. الوغ دابا نبينو انها كونتيني في البوان زيرو بوغ تو اكس و ايكغيك تخالف الصفر صفر. هاد نحطو هاد الكونديسيون هادي ونحسبو الليميت ديالها ونشوفو شحال هي القيمه المطلقه ديال اف دو اكس ايكغيك. القيمه المطلقه ديال اف دو اكس كتساوي لنا اكس ايكغيك القيمه ديالها، لان الضرب هنا نقدروا نفرقوهم فالو ابسولي اكس او كاري زائد ايكغيك او كاري عامل على اكس او كاري زائد ايكغيك او كاري. هنا اكس او كاري ناقص، هنا راه عفوا هنا في التمرين عندنا ناقص باش نخدمو شويه، اما هكا راه تجي ساهله نختزلو. باردون هادي ناقص، اما هادي راه تخرج لك صافي. اما كون كان زائد تختزلو تبقى في اكس زائد سي سامبل وتخرج لك. لا هنا ناقص، هنا ناقص، يمكن ناقص حنا نخدمو بناقص باش نعطيو شويه ديال. الو دابا مزيان اما كون كان زائد تختزل بعدو وتمشي صافي. الوغ نكملو التمرين ديالنا. نحاولوا ان عندنا لو فالور ابسولي. اش كتقولك لو فالور ابسولي؟ كتقولك ان اكس ناقص واحد، يعني ان هذا اكبر او يساوي اشنو؟ اكس ناقص ايكغيك. الا حيدنا فالور ابسولي يعني تعطينا اكس او كاري زائد ايكغيك او كاري. دابا هي هاد اكس او كاري زائد ايكغيك او كاري غتمشي هادي وهادي، يعني تبقى لنا يعني ان اكبر او يساوي لو فالور ابسولي ديال اكس فوا هادي راه فوا هنا راه في، يعني اكس فوا ايكغيك لو فالور ابسولي دو اكس فوا ايكغيك. اش غنديرو دابا؟ غنحسبو الليميت ديال هادي. الوغ ليميت ديال اكس ايكغيك حيت كيمشي لزيرو زيرو ديال لو فالور ابسولي ديال اكس ايكغيك ايكال، الا عوضنا هنا بالصفر صفر صفر ايكال زيرو ايكال اف دو زيرو زيرو. بعدا في الاول راه ديفيني. علاش ديفيني؟ اف اي ديفيني اون بوان زيرو لان عندنا هنايا اف دو زيرو ديفيني با. بوركوا؟ باسكو اف دو زيرو لان عندنا اف دو زيرو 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 شنو كتساوي زيرو. الوغ اف اي ديفيني هادي كتسبقها له في الاول ديفيني اون بوان زيرو زيرو صافي. هادي نحطوها هنا. الوغ نكملو. الوغ حيت كتعطينا ليميت كتساوي ايماج يعني انها كونتيني في هاد البوان، وعندنا انها كونتيني في هاد المجال. يعني شنو كيعني هادشي؟ كيعني ان اف اي كونتيني اون زيرو زيرو. دونك il
continue sur ار او كاري اللي قبل لنا. احنا منطقينها صافي. بالنسبه هنا راه كاين ناقص هنايا وهنا ناقص، اما وكان كان زائده نختزلو بهذا تبقى لك نيت اكس في ايكغيك. اكس في ايكغيك سي سامبل، تحسب الليميت ديالها اون دايريكتوم تعاود نيشان صفر صفر تعطيك ايكال صفر، تعطيك انها كونتيني، حتى الا كانت زائده هنا اختزلوها تعطينا حتى هي كونتيني صافي. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله بالنسبه لفونكسيون دو بليزيور فاريابل.